السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف طريقكم؟ الحمد لله أستاذ. كيف أستاذ؟ الحمد لله وعلى كبا هوليها كده من أستاذ قالوا لي بيته. هوليها كده من أستاذ قالوا لي بيته. لا Pak. Nah, dia berjaya Terus barang adu-madu. Mina lang luka. Nung wara kuda ko adu lebeni. Ehanta. Miha kene miha. Adivis samay ko ta wara madu lebeni. Tikol ko speaker lang luka leba. Ehan ko din na susad garo marota. Saapay war na may baara kuda ko mehara. skiyache. Ala barada mina. Ehan may mic wani tikol speaker mas sereti wani. Okay, ehan faham nge. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. मैं पहुंच दो वो दर्स का निम्माला हमारे मिहार में स्क्रीन शेयर फने तो रियाब दिन ना बस La Pak. स्क्रीन शेयर का फने में इंदा हिसाब अंग इन्ना ने मैं पहुंच दो निम्माला हूँ मैं तो का फिलहाल फैशन में करेंगे बस कुछ जो कभी सच्चें सवाल को लंबे अनुमान चेंगे बस La baara konde ban suwala Ustaz. Assignment agulagatu. Ane assignment ga පුරතම assignment ane laan de link ella fainema ඒතිකීන තෝ එන්නනි කොම්ම ලින්ක් කල එක සංගල් වන්තෝ the link कहतो ආද the link है बनता है ලබ්බා එක තින්නනේ එරේගඬෝ අනේ බාරයෙන් හමවා ගොත අනක තින්නනේ එකක දැන් ඒතන පුරත මාළු ගණක නෑගේ ගොත දේති ඉන්කම දැන් එකච්චින් ඉන්න ලේවිෆා එහෙම උඹනේ කොම්මෙච්ච කල එක සංගල් වන්තෝ लने को नंगल वाला इंशाल्लाह එහෙන් कुछ जगह सवाल नहीं बेतो ओके එහෙම ජ ෆරන් නේ සවාල නැතිය ෆරන් ओके මෙහර කුරීදුවහු මේ තෆ්සීර් කරමුන් අයි අනේ කොංගායත මේ අය في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون بأنني منافق جواهر بقرة سورة كتابنا آية الآية العاشرة من سورة البقرة بقرة سورة ديها آية لبناني منافق جواهر كتاب آياتكم بيان قرباني في قلوبهم مرض إبامهم جهتهوجا بالمرو كم فيه فزادهم الله مرضا من الله إبامهم جبالي مرو كم إتر قربه ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون قد إبامهم دوكم أولهم جسابهم إبامهم جبكم الله جكوفا عذاب جدًا بعذاب بوت مير كريدو لما نفعل ميد حساب وحكمة كفه عليه الصلاة والسلام وحكمة كفه عليه الصلاة والسلام عن قتل المنافقين مع علمه بأعيان بعضهم مثل ما نكي وحكمة كفه كفك أي منابغة نوتا رسول الله صلى الله عليه وسلم كي بغن منافق قتل نكربي منافق قتل نكربا دوكل لفو مغ حكمة بيان كرم مثل ما بيان كرني وحكمة كفه أي منعه معنى كفوغ معنى منع نوتا إكام منع كربو نوتا إكام نكربو وحكمة كفه عليه الصلاة والسلام عن قتل المنافقين منافق قتل كربو كي رسول الله صلى الله عليه وسلم منافق
قتل النكرة بسبب كبا مع علمه إكرك فانا إنجي ولا جنوا إرغاوس بأعيان بعضهم إباميهم إبقى على بيكان إكرك فانا إنجي ولا جنوا مانكي منافقون نكي كبا كان منافقون أي كم بيكان كان إلجن كي رسول الله صلى الله عليه وسلم إنجي ولا جنوا إياه إرغاوس رسول صلى الله عليه وسلم منافقون قتل النكرة إيه حكمتك كبا إيه حكمتك من أنني ما ثبت في الصحيحين صحيحين بني ما إجماله كبا كودنا ما المراد بالصحيحين نعم ما المراد بالصحيحين من يجيب المراد بالصحيحين صحيح بخاري ومسلم. البخاري ومسلم نعم ما ثبت في الصحيحين أنه صلى الله عليه وسلم قال لعمر رضي الله عنه رسول صلى الله عليه وسلم حديث عمر رضي الله تعالى عنه حديث ربي كما في الصحيحين نوت البخاري ومسلم قاسا أن وني إيه حكمة أي أكره أين إنه ميكي أن إنه من اليوم كوشمي إترو يايمن أكره أن يتحدث العرب أكره ما نيجي تمن كده فان روحي بدا نقول نومه أكره أن يتحدث العرب أن محمدا يقتل أصحابه تمن كده فان روحي بدا نقول نومه عربي بني ولفان كما محمد صلى الله عليه وسلم كده فان أصحاب بكلون قتل كرباني كما مهار رسول صلى الله عليه وسلم منافقون نكي كم بيكن كنا يلقن إنجي بدا جنوا إرغاوس إكاريك فان منافقون قتل نكربا دو كربي حكمتك أي إكاريك فان بيرفلو غاتي عربي واحد تكفان عربي كيا ولا فان كما محمد غفان إكاريك فان أصحاب بكلون قتل كرباني كما then bracket كميني وجزء من حديث شريف أخرجه الشيخان أهم مميد أكره أن يتحدث العرب أن محمدا يقتل أصحابه مي حديث إبا هو جزء معنى إبا جزء من حديث شريف إهم حديث هم كان كودا تانكولا بي معنى ديغو حديث هم كان إبا متنوغا ميواني طيب ومعنى خشيته عليه الصلاة والسلام أن يقع بسبب ذلك متنوغا رسول صلى الله عليه وسلم بيرفلو غاتومغا ماني كوبا أن يقع بسبب ذلك إغوتا كانت كورو مغساوم بسبب ذلك أي قتل المنافقين مالكي رسول صلى الله عليه وسلم منافق قتل كربا كما بني إنما إيغ سبب ممكن باني تغير بدل تكن أتودان تغير لكثير من الأعراب أعرابين كترين جينا بياكو عن الدخول في الإسلام أبيهم إسلام دين ونما إكم قراءة بيجن جدان ولا يعلمون حكمة قتله لهم أبيهم نكن نيجان رسول صلى الله عليه وسلم منافقون قتل كربي كي بيجن كمه إنهم أبي أعرابين رسول صلى الله عليه وسلم منافقون قتل كربي سبب أبيهم نيجي أبيهم إسلام دينا ونم دروهري ودان كمتكا رسول صلى الله عليه وسلم إكن نكربا دو كربي وأن قتله إياهم رسول صلى الله عليه وسلم قتله إياهم نتنوغ إياهم أي منافقون غواهك وأن قتله إياهم إنما هو على الكفر رسول صلى الله عليه وسلم منافقون قتل كربا فينما قتل كربا سببك كبا على الكفر أبيهم كافر ويكمتكا إهنا مس فهرج الدروجا تبي ميهونا إيه حكمة النيجي هنگادان رسول صلى الله عليه وسلم منافق قتل قربا فباني أي أباميهم كافر ومغسابون كان أباميهونا نوت أعرابين النيجي هنگادان إيه سابون أباميهم إسلام دين وانوما كورها كم بيجي هنگادان إذن فإنهم يأخذونه بمجرد ما يظهر لهم emihun ekan nagani ya'khudhunahu emihun ekan nagani kongotaka bimujarradi ma yadhharu lahum emihun na beru fusha fenna muri gotaka emihun na beru fusha mebannani Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekare faanu ashabe kan qatl qurbata ekamaku qatl qurbani ki vegin kame emihun ge kafiru kam kame emihun naka noen ingen ehwima
فيقولون بير فشبلا فمهم بنفانه إن محمدا يقتل أصحابه محمد كالفانو أصحابه كانوا قتل قربانية مفدان إبامهم بلدان وقال الشافعي رحمه الله تعالى إمام شافعي بدار ونكيكا إنما منع رسول الله صلى الله عليه وسلم من قتل المنافقين منافق قتل قربما رسول صلى الله عليه وسلم منع ولكن سببك كبا ما كانوا يظهرونه من الإسلام منافق يظهرون أميهم بير فشا فارق ورمون جندي إسلام مع العلم بنفاقهم أبيهم بير فشان إسلام كم فارق ورمون جندي كم قابي نمبس مع العلم بنفاقهم رسول صلى الله عليه وسلم كان لكن إنقرا جنوا أميهم نكي منافقون كان إكادك فان إنقرا جنوا كم قابي نمبس أميهم بير فشان مذكرين تبان من نكي مسلمون لأن ما يظهرونه يجب ما قبله ما معنى يجب معنى كي فهم لأن ما يظهرونه سبكي معنى كي مثلا إمام شافعي المداوني إنما منع رسول الله صلى الله عليه وسلم من قتل المنافقين ما كانوا يظهرونه من الإسلام مع العلم بنفاقهم رسول صلى الله عليه وسلم منافقون حقيقة إن وداعن نوا إرغابس إبابهم قاتل نقربا دوكر بسببكي لأن ما يظهرونه سببكي أميهم بيرفوشان إفعال كرموندا إتشكي كونشن من بيرفوشان إفعال كرموندني ما الذي يظهرونه إلى الخارج أميهم بيرفوشان إفعال كرموندا كون إتشكو دينه إسلام دين إسلام دين إهم ما كانوا يظهرونه ابن بيرف شفاعل قرم غندا اتشكي يجب ما قبله ايج كورين كوريفا وهريها كما فهبي جدا كما مالكي رسول صلى الله عليه وسلم حديث قلنا الاسلام يجب ما قبله اسلام مكي ايج كورين اينا كفا وهريها كما فهبي جدا كما مالكي اينا كافر كم غهريرو كفا وهريها كما فهبي جدا كما اهم mi munafiqun emihum beru fosha mudakkani emihum etibi islam wegen kama ehmima islam uma kinota emihum beru fosha edakka dekkun e islam kamaki ei ege zatuga ege kuriga kurifawa kattatta fohebi gedakama wa fil hadith al mujma mi mujma inga al mujma'u ala sihhatihi maliki e hadith ge sahha kama maduga danna be karum al mujma ijma wa fawa hadith ge aswawe رسول صلى الله عليه وسلم حديث قرآن كيكه أمرت تمن كره فانا أمر وبيجنبه أن أقاتل الناس ميست كنا هنغرام كرمك تمن كره فانا أمر كره بيجنبه حتى يقولوا لا إله إلا الله أبيهم لا إله إلا الله مفدام بنو مداندين أبيهم نادكولا هنغرام كرمك تمن كره فانا أمر كره بيجنبه فإذا قالوها لا إله إلا الله فإذا قالوها أميهم كلمة بنافي كما بنينما كيافي كما بنينما كم كلمة لا إله إلا الله مي كلمة كيافي كما بنينما عصموا أميهم ركعت الكفية مني تمن كده كفارون كفاراتهم كم أتى دماءهم أميهم جلّي وأموالهم أدي أميهم مدابس ركعت الكفية إلا بحقها إسلام دينو حق كذا منوي معنى كي مثالك إسلام دينو ميها كو مرادون حق وافد أدبن أميها كذا ألق منوي أميها كو دين مري نولبن وحسابهم على الله عز وجل أميهم حساب بني الله سبحانه وتعالى ومعناها أن من قالها إهن كياف ميها مي قالها أي كلمة الشهادة لا إله إلا الله إهمما لا إله إلا الله مفدان كيافي كما بنينما جرت عليه أحكام الإسلام ظاهرا ميهك لا إله إلا الله كيافي كما بنينما أدي إينك هيتوك منافق كم فروان هوركم غابينا مس بير فوشون إيناك مچان إسلامك كموغ حكم تنهيغ بندانه إسلام كموغ حكم نكي كما أميهك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها أميهن مدلا أميهن لا بني ركعت قريفة
islam diinuga hak kana elfa wa haddakan emihaku ara nuganna ha hidek emihege mudala emihege le wani rakkatari kurayfa ehem bima la ilaha illallah efadan kiyumun beer fushun emihunga baccan islam diinuga hukum tahinga bundal fa in kana ya'taqiduha wajada thawaba dhalika fil akhirah fa in kana ya'taqiduha mihar la ilaha illallah e kalima eda i'tiqad qur'ana man wa ta kalima ena qabul qur'ana man maniki allahumma nabi haqqu wakin alqama bebe ilaha kunwa kam ena kana elgen qabul kum egotan ena ga aqida ikkama bani nama wajada ثواب ذلك في الآخرة يكبك درب يا ثواب إلى قيام الدوم دي بجندان وإن لم يعتقد أنا يقول قبول نكرا كمان مثالك منافق أنا بيرو شمكني لا إله إلا الله يكمك أنا جئتريك فروا فأنني كافرك إهما وإن لم يعتقدها يعني إن لم يعتقد أنه لا إله إلا الله أنا اللهم نبي حقوق علكم بإله كنوا كمان أنا بيرو فرشان دروكلون شهادة كي كم قابل مس إكم قبول نكون هني كم بني نما كينا بني لم ينفعه إيجا فادان إنا يكا نكران إهم بكن الله وحي قرباني ينادونهم مي نركا مي منافقون غواها كمانني منافقون نركا تبيروغا ينادونهم إبيهم غوالانه ينادونهم متنوغا هم إداني مؤمنون ينادون غوالاني كمبه منافقون غوالاني مؤمنون ينادونهم أي ينادي المنافقون المؤمنين منافق مؤمن نقوالانا ألم نكن معكم أهر من قولي كلامنا أكي غنون هي هما كلامن كي غتا شهادة كياغن كلامن تري غنون هي تمن من قولي دن هندو کا مؤمن جواب دبانا کی کے قالوا بلا آدے ہے كلامن قولي أهر من أكي کے إهنما بس ولكنكم إهنما بس كلامن كي نبي فتنتم أنفسكم كلامن أمل نفس كلامن بني فتنة وركوفه وتربصتم ادي كلام بني وكي كما كان انتظار كوفه ورتبتم كلام بني كلام هيتو تريغا الله اكونت كما امدوغا شك وفداف ارتبتم شك وفداف وغرتكم الاماني كلام فني اميد كلام بني مغو دينوتا مغون كسالاف حتى جاء امر الله الله امر فرت يبامنا همن او ما दांदे माने कि त्याबामी हम हकीकत का इमाम अगन तिबी बाय नूना त्याबामी बनी दुनिया का जीनत तरीका में हेल्ली के गोस्फ अहम बीमा कलेमन का मियादा को फायदा नते मियादु कलेमन तिमिन जहनी न रखागे طيب الان अनकावस मैंने मुनाफिकुन का सिफत واذا قيل لهم ابامي هن بنبي جهندوغا مي قيل لهم اي المنافقين منافقون بنبي جهندوغا لا تفسدوا في الارض बिम्मतीगा फसाद नुफद्दाशे قالوا ابيهم جواب كواني كون كما انما نحن مصلحون تمنى من فساد انه قربا تمنى مي اصلاح قرباك الله وحي قرباني على دناش انهم هم كشورن ابامهم نكي هم المفسدون ابيهم نكي اي فساد قرباك ولكن لا يشعرون اكمكو ابيهم نكن اكن احساس انه قربا لا يشعرون اي لا يحسون ذلك اميون نكن اكمن احساس النقربه امونك شعور النقربه اميون اي بمتيغا فساد افدا بايكمغا عن ابن مسعود وعن اناس من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ابن مسعود ادي نبي صلى الله عليه وسلم के बायन اصحاب कलम का फरातुम रिवावे अननी मी कोम्बे के वाह के हुमुल मुनाफिकून ए मुनाफिकुन के वाह के ए وإذا قيل لهم إباميهن بنا بجهندوغا أي كم باميهن أي ميد منافقون باهكا والفساد في الأرض بمتك فساد كرمك كبا هو الكفر أي كافرك والعمل بالمعصية أدي الله ورده كانت تكرم وقال أبو العالية بداروني لا تفسدوا في الأرض ميغا مانك كبا يعني لا تعصوا في الأرض بمتيجا الله ورده كانت تنكراش لا تعصوا من المعصية تباميه بمتيجا الله ورده فدا كانت تنكراش وكان فسادهم ذلك معصية الله تعالى
emihun bimmatiga kuri fasade ki koba ma'siyat Allah uradu li'annahu man 'asa Allah fil ardi sabaki bimmatiga Allah uradi jamiha aw amara bi ma'siyatihi nuata Allah uradu makam mista kunna amur ko fimiha faqad afsada fil ardi emiha ko wani bimmatiga fasada ko pe كيف كان لأن صلاح الأرض والسماء بالطاعة سبكي أدا سماء أولو الأرض بين أدا بموجة إصلاح كان بني كون كمجة بالطاعة كيا منغتمغا وقال مجاهد بدالوني إذا ركبوا معصية الله فقيل لهم أميهم الله أرد كم كان أراجم في كم هندق أميهم نبنوه لا تفعلوا كذا وكذا مفتا كانت تنكراش بنيما قالوا أميهم جواب كم يبرنكيك إنما نحن على الهدى مصلحون تمام من تبي هداية كما بقى مصلحون تمام من صلح نوتا إصلاح قرآن أولى بايك قال ابن جرير الطبري رحمه الله تعالى بدعوني فأهل النفاق مفسدون في الأرض أهم بما منافق كم أهل ورنكي أي مفسدون في الأرض بمتيجا فساد أفدا بيك كيف كين أميهم بمتيجا فساد أفدني بمعصيتهم ربهم أميهم ربا أردتمك سببهم أميهم الله بمتيجا فساد أفدا وركوبهم ما نهاهم عن ركوبه أدي من الله أميهم نكرم أمر كرفا فوا كانت تكرم سببهم أميهم أي بمتيجا فساد كربيك وتضييعهم أميهم جلوا علني وتنقالني كون كمان نقالني فرائضه الله سبحانه وتعالى فرض قربا فوقنت أي نماذ كمغاويرمس زكاة كمغاويرمس رمضان مهروده كمغاويرمس ميقول الله سبحانه وتعالى أميهم كمان فرض قربا فوقنت نكو دوكلني وشكهم في دينه أدي الله دينا مدوك أميهم هيتوك شك وريكم أفدو وكذبهم المؤمنين أدي مؤمن دغكر ومظاهرتهم أدي أميهم بيرفوش الدكني منافقون بيرفوش مظاهرة أي مظاهرة كرما كنون أي مظاهرة أي ظاهر بيرفوش أميهم دكني أهل التكذيب بالله مظاهرتهم أهل التكذيب بالله وكتبه ورسوله على أولياء الله أميهم mi Allah gafatasha Allah rasula yang urede mihun nang emihun dakkari ehemmuna ekamak emihun idha wajadu ila dhalika sabila emihun nang mage ferijiya mu'minun kari emihun dakkari tibanna memetibi imam wegenne ekamak emihun ge mi bodunge gata nuata munafiqun ebbe ko anabbe ka baddalu wa hindu emihun bunani tibanna memetibi imam wegene nunna fadhalika ifsadul mu'minina fil ard ehmi ma egota kanta kurun ai إفساد المنافقين منافقون فساد أفدني في الأرض بمتيغا وهم يحسبون أي يظنون أميهم هي قراني أميهم إغوتا كانتا كوكين أميهم هي قراني أنهم بفعلهم ذلك أميهم إقرا كانتا تكون أميهم بيرفوشان إيمان كانتا كاما إتريغا كافر كم فرواغن تبيما إقرا كانتا تكون أميهم أي مصلحون فيها بمتيغا إسلام قرآن أولي بايك كمغا إباميهن ننهي وفأنن قال تعالى وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون أي إجمال مئات كمان أي نريد أن نداري الفريقين من المؤمنين والكافرين ونصطلح مع هؤلاء وهؤلاء إهمما تمن الله تبامهن مدبامهم تفات بيان قدبه مؤمننا كافر مدبامهم جواها كتبيان قدبه قال ابن عباس إنما نحن مصلحون أي إنما نريد الإصلاح بين الفريقين من المؤمنين وأهل كتاب الله إكلم منافقون تمبرنا نكيك تبنا من بينهم بري أستوغا تبنا من بيرفوشان إيمان كان دكاي تريغا كافر كم فرواغ مولى سبب كيكبا إنما نريد الإصلاح بين الفريقين مدبامهم كما تقصر إصلاح قرآن بغنا تمنا من مولاني إيكم بي مؤمنون أهل كتاب فتوغا أهل ورنا مدوغا صلح قرآن بغنا أهل كتاب نكيمي يهودين أميهم فالوغا كافرون إهميهم مدبامهم كما تقصر
sulh islah gaim ko magane timanna me munafiq kan dakka me migota mimihum munafiqun ba hadakkani yaqulu Allah ta'ala Allah wahi qurbani ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun yaqul ala inna hadha alladhi yaz'umun emihum mihi kura hi kurum yaz'umun emihum hi kura hi kurum nuat emihum e qabul kura qabul kurum emihum e burani timanna men beru fushan iman kan dakka eterega kafir kon forwage mi ule sababaki mu'minuna ahlu kitabida demeduga islah gaim kurmashe ehna mas Allah wahi kurbani emihum e qabul kurum nuat emihum e zam kurmaki annahu islahun ay islah kurum kam emihum e bunamaki ay huwa ainul fasad ay asluga fasada kurbe walakin ehda mas min jahlihim emihun ga jahil kam ga sababun la yash'urun emihun nak ihsasan nukurbe bikawlihi fasadan emihun nak kurabani fasada kamen emihun nak ihsas nukurbe طيب الآية الثالثة عشرة ماذا قال الله تعالى في هذه الآية وإذا قيل لهم إبامهن بنبي جهدوغا آمنوا ما معنى آمنوا يبامهم إيمان واشي كما آمن الناس إهم بس بيستكم إيمان بفدان يبامهم إيمان كما فدا آمن الناس ميستكم إيمان بفدان يبامهم بس إيمان واشي إبامهم غاتو غبونا ونهدوغا قالوا إبامهم بناني أنؤمن تمامن إيمان به كما آمن سفها تمامن نترين سفيهم إيمان بيقول سفيهم نكي أي بديها منوجه مويا أهم بناني سفيهم إيمان بيقول تمامن بس إيمان به يه دين الله أمهن الرد دبنا كي ألا دنّه إنهم هم السفها أميهن سفيهم نكي أميهن بديها منوجه مويا نكي ولكن لا يعلمون كما كي قراني اميهن نكي مويان كما نينجي يقول تعالى واذا قيل لهم امنوا كما امن الناس اي كايمان الناس بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت والجنه والنار وغير ذلك اميهن كاتو كم بنوي كلام ايمان واشه اهم بس بينسكم ايمان بيغتا كايمان الناس بالله اهم بس بينسكم الله شاء الله وملائكه بكلنا شاء الله باوالي بفتكشا الله فنو برسول النشا أدي والبعث بعد الموت مروما فهوغا ديروبا كما والجنة والنار سورغيا نركبا كما وغير ذلك أدي انومس كانتتا مما أخبر المؤمنين به مؤمنون إكمك خبر دبا فوا كانتتا إيمان باشي بنيما أميهم ببرانكيكا أدي أميهم غاتوغا وأطيعوا الله ورسوله في امتثال الأوامر وترك الزواجر أدي تباميهم الله ورسوله كما تلواشة في امتثال الأوامر الله تبامهم أمر قربا كم فريهم قرب مغا وترك الزواجر زواجر كدواهي الله سبحانه وتعالى تبامهم إكمكم نهي قربا فواكنت تترك دوك اللاشة egotum tebamihum Allah kiyaman teriwashe imam washe bunima ebihum ke jawaba ki koba qalu ebihum bunane anu'min timammen imam wa bihe kama amana sufaha timammen ke tereng safihum imam bi gotat timammen imam bihe yani yamun emihum safihun ebunan ki ke la'anahumullah ebihum nan Allah la'anahum hutte emihum safihum nuata moyan ne kiya fe ishara kuran kombeka أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول صلى الله عليه وسلم أصحابنا إشاركم أميهم إبراني أي مويان يقولون أميهم إبراني أنصير نحن وهؤلاء بمنزلة واحدة تمام من نام ميهنا الدرجة قدام به معنى كي رسول صلى الله عليه وسلم أصحاب يكالون أميهم إبراني أي مويان إهم مويانا تبنى منا الدرجة قدام به أميهم أبوراني وعلى طريقة واحدة أدي إما كن تبنى من هنغم به وهم سفهاء تبنى من إنجي أي بوه من جهة مويان تكك طيب من هو السفيه؟ سفيه كمانة كبا هو الجاهل الضعيف الرأي جاهل تندر نينجي ميها الضعيف الرأي ما رنگل ويسمه بسميها نهره القليل المعرفة kan rangala kan emiha kan no inge bil masalih wal madar emiha ya
maslahat huri kon kame wal madar ki gellun bekanda ehmi ebiha ge maslahat huri kon kame ena ya gellun huri kon kame emi hunaka nege ekara bi hunaki ei safihun e kombe jahil tandaru nenge jahilu الضعيف الرأي بسنون كوشبيهم القليل المعرفة معلومات نميهم بالمصالح والمضار اميهم مصلحتها جلهم وريكانتها كباكم نغلا نيج اميهم نمكياني سفيهن وفي قوله تعالى الله سبحانه وتعالى ان آية وحي قربافوني ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما لا تؤتوا السفهاء سفيهن تبامهم ندهشه أموالكم تبامهم جمودا مانكي بوديها منجه مويات فاسا فتن أتى لبيرن إم بيكار خرد قراميهم إميهم أتى تبامهم مدا ندهشه التي جعل الله لكم قياما إبن لكي الله سبحانه وتعالى تبامهم كلام هرمتكا تبامهم قوامة لباب وإتشك وقد تولى سبحانه جوابهم في هذه المواطن كلها فقال دين اميهم ادكا واهن كتكا اميهم ابراني تممن انؤمن كما امن السفهاء تممن سفيهم ايمان بيغتن ايمان با بيه كيا اميهم ادكا من دي واها كتكا الله سبحانه وتعالى جواب دبا وحي قرباني الا انهم هم السفهاء دن اميهم نه حقيقتك مويانكي اميهم نه سفيهم نكي الا انهم هم السفهاء اميهم نه سفيهم نكي فأكد وحصر السفاهة فيهم أكد يقين قدبني وحصر أدي حصار قربنوتا السفاهة فيهم مويانكي نوتا تندر نينجي ميهن نكي أي إميهن نوتا منافقن حصر مانكي إكان إغوتن حصار إميهن كيباغا صفة لبهم إهم بما الله سبحانه وتعالى يقين قدبا adi e moyanaki ei ebihum kan Allah subhanahu wa ta'ala yaqin qaddabani walakin la ya'lamun ehannamas emihunna kan ekamennege yani wa min tamami jahlihim emihun ge jahilu kan huri minbaraki koba annahum la ya'lamuna bihalihim emihun ge halataki koba kan emihunna kan rangala kan nege emihun ge jahilu kan huri minbarum bid-dalalati wal jahl emihun ge ehra emihun tibi maghfurati fakame emihun tibi jahiliyatu kakame ekam ves emihun kan nengun emihun huri jahilu kamuge sababun wadhalika ablaghu fil amyu ay ane lokanu ay emihun ge lolang heo etche nufennani wal bu'di anil huda adi emihun ewani hidayatu kamaga warab boda dura gosfa dan anekas emihun ge ehen sifay bayan korbani وإذا لقوا الذين آمنوا أميهم إيمان بميهم بدل وجه أميهم برانكي قالوا أميهم بنيه آمنا تمنى متبي إيمان بجنة أميهم إيمان كم قال ورنا بدل بما أميهم برانكي آمنا تمنى متبي إيمان بجنة وإذا خلوا إلى شياطينهم إهنا بس أميهم الشيطان جاتا أميهم بنا أميهم أعوان جاتا أميهم ديامة أميهم برانكي قالوا أميهم بنيه إنا معكم تممن متبي تممن تبامهن يكوجي إنما نحن مستهزئون تمنى من إمام الجيم كيان أميهم كاريكا مستهزئون أي ملامة كرم تممن أميهن ملامة كرية الله وحي قرباني الله يستهزئ بهم الله أبابهن ملامة كربي ويمدهم أميهن إترو مدة دبي في طغيانهم يعمهون أميهن tughyan kamuga nuwata emihun ge basne humuga emihun demi tiben Allah subhanahu wa ta'ala emihun ang ituru fursate debay ay nihayat gamane koba idha laqiya mane ki badalum idha laqiya haula'i almunafiquna almu'minina mi munafiqunna mu'minuna badalu wajje kama bani nama qalu emihun bunaye kombe bunani آصف منافق منافق من بناني مؤمن بدل وجهك وني منافق من بناني قالوا آمنا تمنى متبي إيمان بجنة
وأظهروا أدي أبيهم بيرفوش فعلكم بس فعل كره أظهروا بيرفوش فعل كره لهم إيمان كمؤمنون أميهم بيرفوش فعل كره الإيمان إيمان كم والموالاة أدي رسول صلى الله عليه وسلم كيمان تريبكم هوري كمان أميهم بيرفوش دكا إيه كيف كان إهن إهداني غرورا منهم للمؤمنين غرورا أولوالا مكروا هذا حيرة تريبا للمؤمنين مؤمنون حيرة تريوادي ونفاقا أدي أبيهم كهوري منافق كم ومصانعة مصانعة مانكي එච්චෙන් හද හදා දක්කනේ මානකි එමිහුන්ගේ හිතුක තෙරේග නෙන් ඊමාන් කම ඒකබකු මුසානා එමිහුන් බේර් ෆුෂන් ඊමාන් කන් ඊමාන් වගෙන් තිමි බයිකමුග හෙදිගෙන් දක්කනේ තකියා මානකි එතරේග මිසාලකම් මේ බේර් ෆුෂත් තෙදෙක්කමුග දෙක්කුන් එහෙනමස් එතරෙන් එයි දොගෙක්කන් එන කබූල් කරහාලු මිසාලක දොගකන් නුවා කහල මේ දොගකන් නුවා කහල තෙදු නුවත මේ කීක පුනානි තකියා එයි ඒක මානකි බේරුෆු ශමීහක ෆෙන්න ෆෙනුමා හීවානි එන හදනි තෙද අස්දුක එනවස් වාහක දක්කා මීහා එනවස් ඉංගේන හදනි දොකුක එය බිකෙනි තකියාය වලි යුෂ්රිකුම් මිතනුක යුෂ්රිකුම් මානකි එමිහුම් බෑවරි කුරුම් කොන්කමක බෑවරි කුරනි فيما أصابوا من خير ومغنم مؤمنون هنغرامتكم لبي غنيمة تهوغا أميهم باور كورا أهم أبيهم بيرفوشان إيمان كان دكم بينما كيكوبا غرورا منهم للمؤمنين مؤمنون أولوالا ونفاقا أدي منافقكم ومصانعة وتقية وليشركوهم فيما أصابوا من خير ومغنم أدي مؤمنون غنيمة غطو غريبة اتشان أميهن باعلو مرتكا أميهن غطان أولوالني وإذا خلوا إلى شياطينهم يعني إذا انصرفوا يعني أميهن إبري غصف كما ونينما وخلصوا إلى شياطينهم أي ذهبوا إلى شياطينهم أميهن الشيطان غاتا نوتا أميهن باغر أميهن غاتا غصف كما ونينما ما معنى الشياطين هنا شياطينهم سادتهم وكبراؤهم ما معنى سادتهم أميهن بودون وكبراؤهم أميهن سيدهم أدي أميهن بودون غاتا أميهن غصف نما ورؤساؤهم أميهن رئيس غاتا من أحبار اليهود يهودين أحبار غاتا أميهن غصف كما ونينما ورؤوس المشركين والمنافقين أدي منافقون مشركون بودون غاتا أميهن غصف كما ونينما أميهم بناني تبان من مية أميهم نم ملامة كفر مؤمنون نم ملامة كفر قال سدي بداوني عن ابن مسعود مسعود كبران روا قرباني وإذا خلوا إلى شياطينهم متنوك الشياطين كمان كبا يعني رؤساؤهم في الكفر كافر كموك أميهم بورون غاتن أميهم غصف كما بنينما قال ابن عباس بداوني شياطينهم كمان هم أصحابهم من اليهود يهودين كترين أميهم بابرين الذين يأمرونهم بالتكذيب من يهود نكي أميهم أمر قرآن أميهم كون كما بالتكذيب دوغو قرآن رسول صلى الله عليه وسلم جنت بتكتي دوغو قرآن أميهم أمر قرآن يهودين جواها كم الشياطين كي وخلاف ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم أدي يهودين أميهم أمر قرآن رسول صلى الله عليه وسلم جواها دوغو وخلاف ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم أدي الرسول صلى الله عليه وسلم جنس دبي تكتشا إنكار قد خلاف بكتمن أمهن أمر قرر وقال مجاهد ودالوني أصحابهم من المنافقين والمشركين من الشياطين كمان كباية مجاهد ودالوني أصحابهم من المنافقين والمشركين منافقون مشركون كترين أمهن بابرين واهك وقال قتادة بدالوني رؤوسهم وقادتهم في الشرك والشر رؤوسهم أميهم رأس نوتا أميهم بودون وقادتهم أميهم قائد نوتا أميهم ليدر في الشرك كونك مجا شرك كرما والشر أدي نبا كمجا أميهم ليدر نوتا أميهم بودون غاتا وصف كما بدينا قال ابن جرير ويقول الشيطان من الإنس والجن
الشيطان بدان إنسين كتنميها كبس أدي جنين كتنميها كبس كما قال تعالى شياطين الإنس والجن الله تعالى وحي قرباني إنسينا جنين كتنمى الشيطان يوحي بعضهم إلى بعض إباك وأرباك أميهم كيادي أولدي زخرف القول غرورا بيرفش باها كبار ريتكو أولوانا أميهم إباك وأرباك كيادي أولدي وقوله تعالى إنا معكم منافقون من برانيك إنا معكم تمنى من متبيت يبامهم نأكيك أي إنا على مثل ما أنتم عليه تمنى بس متبيت يبامهم تبي غوتو غير يبامهم تبي غوتا تمنى بس متبي إمام بجنة أميهم براني إهنا مس أميهم وإذا خلوا إلى شياطين قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون أميهم براني أي إنما نستهزئ بالقوم ونلعب بهم تمامن إمام الجيم كيا أميهم كارم براني حقيقة تقى نستهزئ بهم أميهم فرسارة كلهم بجنة ونلعب بهم أميهم كللني حقيقة تقى تمامن من إمام بجت تبي كيرون إهنا تمامن من أميهم فرسارة كلها أولوالا مجا كلني وقال ابن عباس بداروني مستهزئون معناه كبا ساخرون ملامكرو الساخرون بأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كاكن أمهم ملام قراني رسول صلى الله عليه وسلم أصحاب بيكالونا أمهم ملام قراني وقوله تعالى جوابا لهم ومقابلة على صنيعهم إذن أمهم إكوري كانت تهوغ أمهم إدباها كتك الجواب دبا أدي أمهم إكورا كانت تك بدلوغ الله وحي قرباني الله يستهزئ بهم الله أبيهن فرسار قربا ملام قربان ويمدهم في طغيان يعمهون أدي أبيهم الطغيان وأبيهم أنيام ركمك دميت بين أبيهن مهلة الله دبان قال ابن عباس يسخر بهم للنقمة منهم نقمة إجبانك النعمة إيدي كل نوات عقاب دبهم الله سبحانه وتعالى أبيهن إكمك عقاب دبان ويمدهم يملي لهم أبيهن الله فرصة دبي هنا دنيا كده بعض تكن الله دبي قال مجاهد يزيدهم يترك الدب معناه الدنيا ما تيجي يترك أمهم لا هتبي كقوله تعالى أيحسبون أمهم هي قرانيه أنما نمدهم به من مال وبنين تمن الله أمهم مدلا دارين دبي ما إيه معناه تمن الله أمهم يترك الدب معناه كمان أمهم هي قرانيه نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون أي أميهن اتكت تبان الله دبي كمقابلين بس أي حقيقة أميهن قربة امتحان إنما سميهن كان نيجني يعني أيظن هؤلاء الكفار مكافرون نيبنيه أنما نمدهم به من مال وأولاد أميهن مدبا مدلا دارينك أي في الدنيا دنيا متى مدبا اتشكي هو تعجيل خير لهم يستحقونه أمون حقوا كمبا هيو منبرين أمون أوها نوت الدنيا متى كدبني كمان أمون هي قرنيه وقوله في طغيان يعمهون أي في ضلالتهم وكفرهم يترددون حيارا أميهم كافر كموجا أميهم مغفرة ضلالة مغفرة بوجا أميهم كافر كموجا يترددون حيارا dekolang emang teri tibari imam bi kam imam bami kama imam nuwa tibam bi kama dekolang kolek kan oje emang hayara nuwa hayara be dekolang emang nagane kolek nengen dekolang kiri emang tibaye la yajiduna ila al makhraj minhu sabila ekan takun kunna magebes emang naka nuvene kibagen لأن الله قد طبع على قلوبهم الله وني أميهم جهتهوجا سكة جسوافا وختم الله أميهم هيتوجا تجنو جسواف وني وأعمى أبصارهم عن الهدى أدي هداية كما قلت أميهم جلوت بني كانوا كربافا فلا يبصرون رشدا أهمي أميهم نكا إتشنو فنان ولا يهتدون السبيل أدي أميهم نن هيو بقى كباصل بس نوبين وقال بعضهم العمه في القلب ميتانو كانوا كربافا وني أميهم هيتك والعمى في العين أدي أميهم جلوت بس وني كانوا كربافا وقد يستعمل العمى في القلب أيضا بيفهر كانوا كربون هيتوغا هيك كانوا كربي كم جالس بنوي أي كيف كان الله وحي كرباني فإنها لا تعمل الأبصار حقيقة لو كاني كنو معنى كي لولا بيرو فشان فينا فنمو أميهم جلولا فين
فإنها لا تعمل الأبصار أمين قل له لفنه إهن نمس كين بني ولكن تعمل القلوب التي في الصدور أمين هيت مي متي غوا وتا ميغ تيري غوا هي هيتن رنگالو اچنوانيما ايغ ماني كي أمين هين ايواني كانو كوري فك هيتن رنگالو اچنوانا غوتا أمين هين ايواني كانو كوري فك طيب الآية السادسة عشر أولئك إبامهنكي أولئك إبامهنكي الذين إمهنكي اشتروا إمهنكي غنوي كاميهم كنت كون غنوي الضلالة بالهدى إميهم هداية كماغو بكاري كون اتشكا ضلالة ماغو فردوما مالكي هداية كماغو اختيار كورو مغو بدلو إميهم اختيار كوري ماغو فردوما فما ربحت تجارتهم إميهم يكوري بيفاريكم ربح إميهم نك فادايا نكوريا فما ربحت تجارتهم إميهم بيفاريكم إميهم نك فادايا نكورانه وما كانوا مهتدين أدي إميهم نكي هداية اللي بيكم بابايكم غابس نوان عن ابن عباس عن ابن مسعود وعن ناس من الصحابة ابن مسعود أدي رسول صلى الله عليه وسلم بين أصحابه كانوا فرابلو دبابكم بني أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى من آية تفسير بداروني أخذوا الضلالة وتركوا الهدى إميهم هفيكم اتجاه الضلالة ما غفر دمغا وتركوا أميهم دوك اللي هداية مغو وني عن ابن عباس بداروني أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى أي الكفر بالإيمان أميهم كونغو تكا مغفرة اختيار كوري أي أميهم اختيار كوري كافر كان بالإيمان إيمان بومغا بدلو أميهم اختيار كوري كافر كان قال مجاهد داروني آمنوا ثم كفروا أميهم إيمان بفا أنك كافر وي منافقون أميهم إيمان بفا أنك كافر وي وقال قتادة استحبوا أميهم لو بكوري الضلالة على الهدى هداية كما كان أميهم استكري مغفرة وهذا الذي قاله قتادة يشبهه في المعنى في قوله تعالى فأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى أهم مجاهد هذا الذي قاله قتادة بمدار بسفلو يشبهه إجوبة معنى كتون إجوبة الله سبحانه وتعالى ثمود باغا كميونا بهيغتون محيك ربا فبسفلا بسفلو كانني فأما ثمود تنفه ثمود باغا كميهم فهديناهم تمان الله إميهن هداية كما بدك كبيمة فاستحبوا إهنما سميهم لو بكوري كون كما العمى على الهدى هداية كما تشن إميهم إسكوري كانوا أنديري كان وحاصل قول المفسرين فيما تقدم اهم اسودي آيات تكون أهرم مفسرون غواها تكون غني كون كما أن المنافقين منافقون عدلوا بدل كوري عدلوا معنى كي بدل كوري كنت بدل كوري عن الهدى إلى الضلال هداية كما كو اختيار كورم بدل كأبيهم اختيار كوري كونت ضلال ما كو فردو واعتاضوا أي بدلوغا ما عن الهدى بالضلال هدايتك بدلوغا أميه نجي كونت ضلالة مغفرة وهو معنى قوله تعالى أي الله سبحانه وتعالى من بسفلوغا معناك أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى أي بدلوا الهدى ثمنا أميهم مغفرة غتمتك هذا كوري أغاكي كبا ثمنك أغو ضلالة أميهم نجي اتشكي كبا ضلالة مغفرة مغفرة هودو متكا أميهم أغي ديكوتوكا ديني كونچه الهدى هداية مغو بدلوا أي أميهم أنفقوا هذا كورو أميهم هداية مغو بكا لاغن أميهم هودي اتشكي مغفرة ولهذا قال تعالى الله تعالى وحيك ربني فما ربحت تجارتهم أميهم غبيا فارغة فهذا النكرية وما كانوا مهتدين أديمهم نكي أي هداية اللي بيجمع بيبستونه أي ما ربحت صفقتهم في هذه البيعة صفقة يكي مي بيفارق مالك أميهم بيفارق كم يكون يكون كم هداية كم يكون دوك الله فأميهم مجانني مغفرة إذا سوون أميهم نكن بس فهذا النكرية وما كانوا مهتدين أي راشدين في صنيعهم ذلك أميهم يكون كنتكوكا أميهم نكي إجوتك بس رنغلو بينونه قال ابن جرير عن قتادة
فما ربحت تجارة وما كانوا مهتدين قال والله رأيتموهم خرجوا من الهدى إلى الضلالة إميهم هدايتكم مقدوك الله مغفرة نكمجة ومن الجماعة إلى الفرقة أدي أمن إبابهم بابا من أمين نكمجة ومن الأمن إلى الخوف أمانكم بروري كمان أمين نكمجة ومن السنة إلى البدعة أدي سنة بدعة تريان أمين نكمجة. هل من سؤال؟ هل من سؤال يا جماعة؟ بس كنت جاي بس سؤال أنا بتا. بس كنت جاي بس سؤال أنا بتا. नहीं उस्ताद أوكي. مهار مسكرين مفنا ستارونا تعشارونا يوم بفنا تقول إن سكرين مفنا تا. فين فنا ده. أوكي. قال الله تعالى مثلهم إميهم كمثال كي كم بيك مثال كواها كمي مثلهم إميهم كمثال كي كم بيك مثال منافق منافق كمثال كي كمثل الذي استوقد نارا ألفان كان روكوري ميه كمثال استوقد روكورو نارا ألفان كان إهم مثلهم أي مثل المنافقين منافقون كمثالك كمثل الذي استوقد نارا ألفان كان روكور بيها كمثال إمهم كمثالك إيه هنا بني ألفان كان روكور بيها كنا بني فلما أضاءت ألفان كان روكور يما ألفان كانوا ألفان فلما أضاءت ألفان كانوا أليكود دين هندوكا ما حوله ألفان كانوا كباشا كم تنتنا أليكود دين هندوكا كنا بي ذهب الله بنورهم من الله أريكن جندبي وتركهم في ظلمات أي أديركا الله سبحانه وتعالى أميهم دوك ربي كنت نجا أديركا مكتريجا لا يبصرون كان اتشن نفنا قطن أديركا مك الله أميهم لبيه صم أميهم نكي كم في بيرو بايك بكمن ممن بكمن نكي mamman nota dulum waha kanu dekkemi umyun lolan nofenna kanu bayke fahum la yarji'un emihun eburi nanal mane ki emihun denen imanen nuane emihun ewani imamu mafahu kafir wafa den emihun an imanen nuane summun kamfatan niwe bayke emihun ki beru fusha balaru ka kamfatan aduwe bade ehnamas metano ga summun biru bayke oy sawbaki heo echen emihun ga kamfatan aru niwe waha bukmun emihun ki dulum waha takka ulebe ehnamas bukmun mitanu ga bane ki emihun ga dulum heo echen nokiyane umyun lola fenna bay ehnamas umyun kanu bay ke moti emihun ga lola heo echen no fennane waha ka yuqal مثل के बारे को बा المثل الجمع أمثال एक जमع की أمثال قال الله تعالى وتلك الأمثال إفدا مثال تن الله نضربها للناس مستكون تمن الله إفدا مثال تجسوما وما يعقلها إلا العالمون إهنمس دنا بيك نوني مثال تن رنگلك مان كراك نيجن وتقدير هذا المثل من مثال كم واقع تكيكوا أن الله سبحانه شبههم من الله أميهم شبه نوت أميهم بطر قرباني كم بطر قرباني منافق يعني المنافقين الله سبحانه وتعالى منافقون إجل قرباني شبه مالك إجل قربون شبههم في اشترائهم الضلالة بالهدى أميهم هدايتك بدلوغا مغفرة إغانا غاتون الله سبحانه وتعالى مي إجل قرباني وصيرورتهم بعد البصيرة إلى العمى أدي أميهم لولا فينا بايجي غاتو غاتيبه فكانوا بايجي غاتو بدلهم الله سبحانه وتعالى مي صفة قرباني بمن استوقد نارا أريفان كان روكوري ميهاga مثالوغا الله أميهم مجسوان فلما أضاءت ما حوله أريفان كانوا أميهم أريفان كانوا غواشاغن تبي ميهم نان أريكود دين هندوغا وانتفع بها أدي أريكود دين مغسومون جينا بايكا فهذا بسكوري
وأبصر بها عن يمينه وشماله يعرفان كانوا كنافراتك وامهن شاف وافراتك تبامهن عليكودك وتأنس بها هذه إيجا سبب بيك مهن هنا وجههم استبيكنديا فبينما هو كذلك إيجا تبيك مهن إيجا فادا كورا من داني كوكي نبي إذا طفئت ناره طفئت نيفو ناره يعرفان كانوا نيبني يعرفان كانوا روكو فهوليما ميواغو تكي بيك مهن إيجا فادا بكورا أي مهن تانتم فينا علي بيكين بده إهن بس إهن فادا مهن كوكو هوتا كي نبي طفئت ناره يعرفان كانوا نيبي جندني then وصار في ظلام شديد emihun kanu andiri varugada kanu andiri keterega die alifanga no nibigan di mo sabun kanu andiri keterega emihun bettiga hingajja la yubsur etchen emihuna kan nuefene wala yahtadi ebbes hingambi magen emihuna kan nege wa huwa ma hada emihun migoto ga mewani asammu la yasma kampatan aruni me bayge goto ga befa abkamu la yantiq باها كانوا ذك ممن بيجي قطو قبيفا أعمى لو كان ضياء لما أبصر لولا نفرنا كانوا بيجي قطو قبيفا فهذا لا يرجع إلى ما كان عليه قبل ذلك إهم كورين أمي هنتي بقطع كم فترة أدوي به باها كذلك أدي لولا فرنا بيجي قطو أمي هم أمران ودان وكذلك هؤلاء المنافقون إهم مهم إقطع من منافقون بس في استبدالهم بدل كرم سومو كونش بدل كري الضلالة عوضا عن الهدى هداية بدلوغا عوض أي بدلوغا هداية بدلوغا أميهم ضلالة نوت مغفردون جنوبهم واستحبابهم أدي أميهم لو بكري الغي على الرشد رشدك أي هيو ماغو غبادرو غاميهم ماغو فردون اسكوري نوتا لوبي كوري وفي هذا المثل اهبي من مثالك دلاله دليل بيه على انهم امنوا ثم كفروا اميهم ايمان فكافروا في كما آية دليل ابليبه كما اخبر تعالى عنهم في غير هذا الموضع والله اعلم اهن آيته غاوس الله وني اميهم ايمان فكافروا في كما بيان قربا وقال الرازي إمام رازي رحمه الله تعالى بدعواني والتشبيه ها هنا في غاية الصحة متنو جميعا إجود قربون والتشبيه أي هم في غاية الصحة ورا رنجرو إجود قربون مكي كيف بجن لأنهم بإيمانهم اكتسبوا أولا نورا سببكي أميهم فرطة من إيمان بمجسبهم لأنهم بإيمانهم أميهم إيمان بمجسبهم اكتسبوا أولا نورا فرطة من إيمان نباني عليك من لبفاي إيمان بمجسبهم نباني عليك من لبفاي then ثم بنفاقهم then يفهم أميهم منافق بمجسبهم أبطلوا ذلك إكان باطل وجندية مالك أميهم نعلبونو نور نوتا عليك باطل وجندية فوقعوا في حيرة عظيمة حساب مميهم برو حيران كما كبرتي مدي فوقعوا في حيرة عظيمة حساب برو حيران كما كبرتي مدي فإنه لا حيرة من حيرة أعظم من حيرة الدين مدينو حيران كما برو حيران كما نوي وصح ضرب مثل الجماعة بالواحد باور ميهم كمثال ميهم جهون أي صح قتك كما قال تعالى أي الله تعالى إهم مثال كده سمعني كون كمان مثل الذين حملوا توراة وفل ميهم كمثالك ثم لم يحملوها كمثل الحمار توراة وفل الله دين توراة وفل الله ميهم كمثال الله جسمني حمار كمثال إهم حملوا التوراة أي باور ميهم كم حمار مي إميتش كمثل الحمار يحمل أسفارا وقال بعضهم تقدير الكلام مثل قصتهم كقصة الذين استوقدوا نارا أهم أميهم كمثالك ألفان غندر روكوري ميها كمثال منافقون كمثالك أي ألفان غندر روكوري ميها كمثال قد التفت في أثناء المثل من الواحد إلى الجمع أهم ألفان غندر روكوري ميها أي ميها كم أبيها كمثال جسوا فمني باور منافقون أما
قد التفت في أثناء المثل مثال جسمه الله سبحانه وتعالى وني من الواحد إلى الجمع إما ميهيك مثال بابر ميهن جسواب في قوله تعالى فلما أضاءت ما حوله يعرفان قالون إذا بشاكن تبي ميهن عليكم هندوكا ذهب الله بنورهم الله يعرفان قالون عليكم جندبي وتركهم في ظلمات لا يبصرون إميهم عندي كموجا اتشنوفن نقطة الله لهتبيه سمون كم فتن أروريمه بكمون باها كانوا دكيه عميون كانوا عندي بيجي قطوكا فهم لا يرجعون أميهم إمبوري أمنوين أننا وقوله تعالى ذهب الله بنورهم من الله أميهم أريكان جندبيه أي كوبا إجمالك أريكان جندبو كوبانك كوبا ذهب عنهم بما ينفعهم emihun nang efada kura eti Allahu gende misara kan arifan ganung emihun na fada kurani kong kame wa huwa nur arifan ganung edibe ali kamun emihun nang efada kurani ehen namas emihun nang efada dibe ali kan Allah subhanahu wa ta'ala gendawani ikkala arifan ganung nivene gotan Allahu irada kuramu ai dhahaba anhum bima yanfa'uhum wa huwa nur emihun nang echakung efada kura ali kan Allah subhanahu wa ta'ala ewani gendawafe وأبقى لهم ما يضرهم دين الله إيك ألفان كانوا نيوني كنونه ألفان كانوا ألينوا غتان الله إرادة كرب ألفان كانوا روه فهوري ألفان كانوا روه فهوري إهن بس حقيقة توك ألفان كانوا أميهم هودا من دي فادا كي كبا ألفان كانوا أميهم أليكم هودا كنن إهن بس كهنا مبي الله سبحانه وتعالى إكلا ألفان كانوا ألي بومغبا جندبي gendawunga sabung emihung etibi kanu andiri gaterega den abqa lahum ma yadur arifan kanu ge bohuri ehen gellume e gelluma ki koba wa huwa al ihraq emihung anda huri betana wad dukhan adi dungar mundana ehmima emihung nang arifan kanu ni ali nuwa kama vanina ma den onnani gellun libun ei emihung anda diuma dungaruma muhuri hakama ehmima allah wa hiqrabani وتركهم في ظلمات اميهم كانوا اندري گتريگا الله لهتبيه وهو ما هم فيه من الشك والكفر ميتانو گا ظلمات کی کو منافقون اواني كانوا اندري كمو گتريگه وحي قربا بسلو گا مراد کی وهو ما هم فيه من الشك والكفر اميهم ابا شك كرما كافر كما والنفاق اندي نفاق كم گواهك اهم Allah subhanahu wa ta'ala emihun kanu andiri kamu gale hetteviye e baslo go murada ki koba emihun ge hitu ge terege o shakku erikan Allahan imam bambi bae num bae wal kufr emihun ge hitu ge terege forwagen ule kafir kan wan nifaq adin munafiq kan Allah subhanahu wa ta'ala ekan kamu ge terege emihun du kollabiye la yubsurun ay la yahtaduna ila sabilil khair wa la ya'rifunaha emihun nakar rangalu magakan magen nufennana ولا يعرفونها أدي إيرانغل ماكي كوباكمس أميهم نكنيجنا وهم مع ذلك أدي هم يأكل أميهم كحالتك كوبا صم لا يسمعون خيرا كم فتن يو إتشن أروني بيجي قطوك الله أمين لبافوني بكم لا يتكلمون بما ينفعهم أميهم نفادا قرآن إتشن أميهم كدولا كن نوكينا عم في ضلالة وعماية البصيرة مغفرة مغصوبون أميهم إباني كانوا أدري بيجي قطوك بفا كما قال تعالى الله وحيك ربافوني فإنها لا تعمل الأبصار حقيقة الأولاد نفنن نكينون إهنما ولكن إهنما تعمل القلوب التي في الصدور أميهم ميتك وغواهيتك إبس هيو إتشنوده فلهذا أهم بما لا يرجعون إلى ما كان عليه من الهداية التي باعوها بالضلالة أميهم كورنتي بهداية كما كان أميهم نكابورا ندبينه هداية أميهم إباني بكالافا هداية كبدلو أميهم إباني كونش غنفا بالضلالة مغفرة غنفا أميهم إباني هداية دوك الله مغفرة هو داغن أميهم تبي أميهم نكدن أمورا أنك كورين هوري تنكا نويدبين قال عبد الرحمن بن زيد بن أسلم في قوله تعالى من آية تفسير عبد الرحمن بن زيد بن أسلم في دار ونكيك مثلهم كمثل الذي استوقد نارا إلى آخر الآية قال هذه صفة المنافقين من آية كمبني منافق كصفة
كانوا إبامهم فيه قد آمنوا كورين إيمان ببيكم إبامهم فيه حتى أضاء الإيمان في قلوبهم إميهم إيمان بمجسب ممكن بي حتى أضاء الإيمان إيمان بمجسب عليك الدين أضاء عليك الدين في قلوبهم أميهم جهتن علي بجن دي أميهم إيمان بمجسب كما أضاءت النهار لهؤلاء الذين استوقدوا نارا مي أكلا مي عرفان روكوري مي هنا دوالو عليكن لبنو فدا دن إهنا مسكين بي ثم كفروا أميهم كافر بما ذهب الله بنورهم من الله أميهم جهتو غلبا فبا عليكن إيماني جندوا انتزعه الله إيماني انتزاع نوتا نتا لبا أميهم جهتو إيبا alikan Allah ewani nattawal nuwata atulabbafa kama dhahaba bidawi hadhihi an-nar ei ekkala bi alifan ganuga ewa alikan Allah subhanahu wa ta'ala gende bi gotan emihunge hitugawa alikan mes Allah ewani gendawafa fatarakahum den emihun du kollabani fi dhulumatin la yubsirun nufanna kanu adirikamuga Allah emihun labbafa bayib طيب الآية 19 والعشرون قال الله تعالى أو كصيب من السماء نوتا أولم به بارغتا فيه ظلمات ورعد وبرق إيغا بيه عندي كما غغرما مهوري هاتبه يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت صواعق أي غدفة أدو غغرا نوتا فيدورو أن يروغي أن بارو غدا أدوغ سبب يجعلون أصابعهم أميهم إنجلتان أميهم تبني في آذانهم أميهم كنفة الجهاجم حذر الموت مرودانا كما بيرون أي أدو فقنو غدا كما غس مرودانا والله محيط بالكافرين الله سبحانه وتعالى كافرون وشاكم يكاد البرق يخطف أبصارهم بيدورو سبب بيفهرن أميهم فنون جندوا كهله كلما أضاء لهم مشوا فيه كم فارق بيدور وسابون عليك من لبارن أميهم هنجانا وإذا أظلم عليهم قاموا عندي رواية أميهم هرتكن تبه ولو شاء الله إرادة ربنا في نما لذهب بسمعهم وأبصارهم أميهم ندبا فوا إبوم جحسا أميهم ندبا فوا فنوم جحس الله جند وفانا إن الله على كل شيء قدير هم كشورم الله هريها كما كما قل ضمن إله طيب هذا مثل آخر مي أهم مثال هذا مثل آخر مي أهم مثالك ضربه الله تعالى الله سبحانه وتعالى من مثال جسوا فونيكم كما لضرب آخر من المنافقين متنو ضربك بانك النوع منافقون كترين أهم بطرق بيجا مثال جسوا فوني यार खुरी का आयत हो मुनाफिकुन का तेरे को हुए बहा वर वत्तरु मिहु खुरी का आयत हो के वानी बाकी वत्तरे के मिहु के मिसाल जैसा वाफा मितानो का मिवानी लि ضربin आखर من المنافقين मुनाफिकुन के तेरे अहम टाइप अहम वत्तरे के मिहु के मिसाल जैसा वाफा वहुम मिहु नकी ए قوم يظهر لهم الحق تارة बाय फहरन मिहु न हागु गए बिस्ने ويشكون تارة أخرى أنا بفهرة أنا كمي رانغال كوباي نوات نومباي إيغو تنميهم جهتوكا شكوا في الدنيا فقلوبهم في حال شكهم وكفرهم وترددهم أهم أميهم شكوا ما كافروا ما ترددهم دكولا كنوم سببهم أميهم جهتا بني كصيب صيب فدان باري فدان صيب كمان كي المطر باري قاله ابن مسعود وابن عباس وقال الضحاك هو السحاب باي مفسر مداروني صيب كمانك السحاب سحابك أي بلا المطر من السماء أدوم به باري في حال ظلمات أدركم قوانيكم أدوم به باري وهي إيشكي كبا وهي الشكوك والكفر والنفاق أميهم جهتو كتريك إبا كافر كما نفاق كما شك رعدك كبا وهو ما يزعج القلوب من الخوف هتبرون هلاك ودا فدا بروغدا أرو فإن من شأن المنافقين الخوف الشديد والفزع منافقون حالتك كبا أميهم بارا بيروغنا كما قال تعالى يحسبون كل صيحة عليهم
كم كم بيان أميهن هيواني أي أميهن جباهك إنني وقال تعالى الله وحيك ربني ويحلفون بالله إنهم لمنكم أميهم الله غندي هواك فبني إنهم أميهم بني لمنكم تبامهم قترين الله وحيك ربني وما هم منكم أميهم نوية منكم تبامهم قترين ولكنهم قوم يفرقون إهنما سأميهم نكيه ميستكم قترين بابا ومفدموا له بيك لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمعون أميهم كريامس ما قال اللي بيجي أميهم ولاني مسلمون مي لاندة نوات مسلمون كهيوري كما دبيتو أميهم مسك كرم جندا يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين صواعق كما جمع صاعقة صاعقة بجمع أي صواعق إجمالي كما هي الصيحة صيحة أي بارغة أدو التي يموت من يسمعها أدو إبني أدو إبه ميهم أدو بارغة كم كسبون ميهم بارغة جندري حذر الموت أي مخافة الهلاك مرودا هلاك ودانا كما بيرو والله محيط بهم بقدرته الله سبحانه وتعالى أميهم كما تشكر ذو من تبوري جنبه وهم تحت مشيئته وإرادته أميهم إواني الله مشيئة الله إرادة فلقداشوغا كما قال تعالى هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط أي بهم يكاد البرق يخطف أبصارهم إهم ما إكنا بدورو أميهم اللوتا يخطف أبصارهم أميهم اللوتا وفرع لا كهله إكي بجن لشدته وقوته إيج بارو قد كموج سبب قال ابن عباس يكاد البرق يخطف أبصارهم أي لشدة ضوء الحق إيج عليكم عليك بارو قد كمون أميهم لوتا وفرع لا كهله كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا عن ابن عباس يعرفون الحق ويتكلمون به إمون حق إنجي أدي حق إقوة باهق دكا سده فهم من قولهم به على استقامة أميهم بناغة مجا أميهم أتبي تدوير كمتيغا فإذا ارتكسوا منه إلى الكفر قاموا أميهم على كاوس كافر كمو كده مغس أميهم متحجرين دفوشا كني كني إمام واني باي كافر واني باي خدم بيكوت النيجي فأميهم تبني وهكذا يكونون يوم القيامة إهم بما بيكوت أميهم قيامة دوم استبني عندما يعطى الناس النور بحسب إيمانهم أميهم إيمان كمو جمتشن أميهم عليكن دبي هندوكا أميهم تبني ميكوتا ومنهم من يعطى من النور ما يضيء له مسيرة فراسخ فأكثر من ذلك وأقل من ذلك بيميهم عليك أن دبين بارد درور عستايك ومنهم من يطفأ نوره تارة ويضيء تارة أخرى بيميهم دبي عليك أن أي بيفهرن علي وفعن بيفهرن علي نوانك ومنهم من يمشي على الصراط تارة ويقف أخرى بيميهم صراط موجة داتو هنگمون دار أنا بيفهرن هتين ومنهم من يطفأ نوره بالكلية أنا بيميهم عليك أن إكو كندكن دار وهم الخلص من المنافقين أيكم بين أي منافقون كتير إم خالص إم بورت منافقون الذين قال الله تعالى إبراهيمنا بهجة الله وحيك ربافني يوم يقول المنافقون والمنافقات إدوهم منافق فريهننا منافق عنهم بنانه للذين آمنوا إمام بمهنا منهم بنانه انظرونا تممنا بكم بلال بلاشه نقتبس من نوركم تبامهن الله دبافا ونور عليكم تممنكم بس منبر لبقات متكا قيل ارجعوا وراءكم ابامهن بنبينا تبامهن ابوري فهد الداشه فالتمسوا نورا تبامهن دبفا ونور تبامهن دبافا ونور عليكم تبامهن هو داشه وقال في حق المؤمنين الله سبحانه وتعالى مؤمن حقوق وحي قرباني يوم ترى المؤمنين والمؤمنات مؤمن فرهن مؤمن عنهم ادواهم يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم إبامهم وشاق كلمتنا فهاتم مني أديكم بشراكم تبامون مفاوركم خبر هت بشراكم اليوم ميدو تبامون مفاوركم خبر هت جنات تبامون بني سورغتا होगे تجري من تحتها الأنهار إيغداشون فنغار كهنغاهن سورغتا होगे وقال تعالى يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم
يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. وقوله تعالى ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. عن ابن عباس في قوله تعالى ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم الله تعالى إرادة ربا في نما لو شاء الله تعالى إرادة ربا في نما لذهب بسمعهم وأبصارهم إميو فوا إبما أدي لولوج فنومك حس الله جند وافان إن الله على كل شيء قدير الله كما قلتم من ودقمه. طيب من آية تفسير ابن عباس في داروني كيكه قال ابن عباس في داروني لما تركوا من الحق كيف كان الله سبحانه وتعالى إنه ندبا فوا إبو مجحسا فنو مجحس جندوني لما تركوا من الحق بعد معرفته إنكم مفهو حقوا بين إنكم مفهوكا تركوا إميهم دو كلي إهمما إميهم حقوا بين إنكم مفهوكا حقوا دو كل مجسببون إيه بدلوك الله سبحانه وتعالى إرادة ربا في نما إميهم فنما إميهم إبو مجحس جندوا إن الله على كل شيء قدير أي إجمالك كبا إن الله على كل ما أراد بعباده الله كلام أعطاكم إرادة قربان في كم كمك من نقمة بدل ومن نوتا أدب دبوما أو عفو نوتا يمون عفو قرب من الله إرادة قربنا مس قدير كلام قرادو من وديجمبه. وقال ابن جرير رحمه الله تعالى بدعوني إنما وصف الله تعالى نفسه بالقدرة الله سبحانه وتعالى متنوغ كلام نفس صفة قربا فبني قدرة قلدو من تكمغ صفاغا على كل شيء كم قلدو من تكمغ إله صفاغا في هذا الموضع متنوغ إغوة صفة قربا فبني كيبني لأنه حذر المنافقين بأسه وسطوته الله سبحانه وتعالى كلام عقاب بأس وسطوة إجمانك كلام كوفا عذاب محذر كلام بني إنذار ذباب المنافقون أنه بهم محيط إبامهم بشاكين الله سبحانه وتعالى كوفا عذاب إبامهم مچن أتودان كموج إنذار الله وني إبامهم الذبافة وأدي كون إنذار ذبي وعلى إذهاب أسماعهم وأبصارهم قدير أدي أبيهم إهما فنون جند وافان الله يكما بس كل من توري جنبا كموج إنذار الله ومن وني ذبافة ومعنى قدير بمعنى قادر وتقولد من كما معنى عليم بمعنى عليم بمعنى عالم هم يقول قدير بمعنى قادر. وذهب ابن جرير ومن تبعه من كثير من المفسرين ابن جرير عدي هم بس مفسر مداوني إلى أن هذين المثلين مضروبان لصنف واحد من المنافقين ميد مثال جهباني منافقون كتيرين صنف إبايق منهن وتكون أو في قوله تعالى أو كصيب من آيات من أو كصيب إغمانك بمعنى الواو واو جمع أصلك أو جمانك كبا نوتا إهنا مس ميتانو جمانك الواو نوتا أدي كقوله تعالى ولا تطع منهم آثما أو كفورا ميتانوغس أو من مانك با إغوتا أو تكون للتخير أو أصلك أنها ديتين كورن إكتشدكم إحنا بس ميتانوغا إغبانك أدي نوتا بابوغ ماناغا أي اضرب لهم مثلا بهذا وإن شئت بهذا مانك كاليك فان إرادة قربها في نما كاليك فان إمونا مي بيتانون المثال نوتا علم مثال جسواشه. وقال القرطبي ويكون معناه على قوله سواء ضربت لهم مثلا بهذا أو بهذا فهو مطابق لحالهم خليفان دمثال قرآن كم مثال جسوا كم قاوينا مس أي أمي منوات منافقون حالة أما إجبا فدا ده مثال. طيب هل من سؤال يا جماعة؟ بس سؤال إني بس كل جگہ عادي नहीं أستاذ هذا مولى هذا ما شاء الله دي ما بيت سؤال مي في الأول مستعد بقى assignment دي بكو دينا ده هم assignment قلنا دوها جوادو نماتينه
miharu timetable rega anekka timetable engiban rega anekka badalan asto ne timetable ang asen badalugo ingotu jiya miharu miharu anekka miyanna Monday ga ashakun diheka ninna tafsir gadiya ne එහෙම හුරිහාකුතින් සම එකටිය වන්නාති ඉන්ෂාල්ලාහ් උස්තාද් මියා ජීහිගෙන් ඉන්ෆිලාවල් එදුවම් කුරියකුම දැන් මේ දුක ෆිලාවල් ගොඩ රිකෝඩ් ඉන්ෂාල්ලාහ් උස්තාද් අන ගුරු කළාද නේ එබස් වරින් බත් එබස් කොජ්ජක අධිගණ්‍යය උස්තාද් अरे माने इब्न जरीर की मिसाल अदे पर याद है කොම් මිසාලක अरे इब्न जरीर ඔබයත एमे फाहम से මරකොල්ලද කොබයත इन्नमा वसफ अल्लाह ताला उस्ताद मुंतर गईनी एमे फाहम क्या दे निमाली हिसाब قال ابن جرير إنما وصف الله تعالى نفسه بالقدرة لا يتقى الله إن الله على كل شيء قدير الله سبحانه وتعالى كما كردو من تويدكم به إنما وصف الله تعالى الله سبحانه وتعالى إكلانك أمن لذات نحن قد ميوت كل بها ميوت كل بها وحاصل قبات قبات أستاذ قلت جميعنا ليه بنايم قال ابن جرير بدالوني إنما وصف الله نفسه بالقدرة الله سبحانه وتعالى كلام أمل ذات فل صفة قرباني بالقدرة كلدم منتكما على كل شيء كم إكبلاغ كلدم منتوري جنبه في هذا الموضع متنوغا مي آياتك الله سبحانه وتعالى إن الله على كل شيء قدير الله كم كلدم منتوري جنبه أهم مي آياتك في هذا الموضع مانكي متنوغا مي آياتك Allah subhanahu wa ta'ala ekalanga nafsu koma kuladum anta wadi gembe egotang ekalanga amilla zat ful sifa korba fe wani kibegen li'annahu haddara al-munafiqina ba'sahu wa satwatahu sabaki Allah subhanahu wa ta'ala munafiqun haddara indar debani kon kamakum ba'sahu wa satwatahu ekalanga kofa adab gatafa debegen ba kama wa akhbara annahu bihim muhitun adi ebahu nang Allah subhanahu wa ta'ala khabar debani Allah emihun kuram genda huriha kamem ballawa wadigam bakan emihun kura huriha kamem Allah subhanahu wa ta'ala mola denu wadigam bakan
وعلى إذهاب أسماعهم وأبصارهم قدير أدي أبامهم إبما فنون جنده وما بس الله قردو من تبوري جنبا كان أبامهم الله سبحانه وتعالى إنذار دبن إهم بما تبامهم الله أروالا كما تقولني تبامهم نكنيجي هي الله سبحانه وتعالى kofa warugata ilahu kan adi ekalange tiabami kura huriha kan kan mola denuri gamba kan tiabami na debba fawa fenumuga hissa aru yumuga hissu tiabami kibang ambura gendavuma ekalange kuladumanta wadi gamba kan tiabami hunna ne geni heye ei mi ayatuga muradak hal mafhum نعم أستاذ. طيب هل من سؤال آخر بس कुछ जगह हैं सवाल हैं बता बस कुछ जगह बस हैं सवाल हैं बता ओके अहमी मा सवाल नेक्कम वनी नवा उस्ताद मिहाई साबुन मैं तो क्लास निम्माला इंशाअल्लाह ताला मिकला होंगे रिकॉर्डिंग उस्ताद लादेना मी वाइब ग्रुप इंगा den hemima huriha ko dimu sama assignment ta ustad hawal kura assignment ta hama gawadum na muddata nimmafa mudulla apkuruma huriha ko dimu sama handan kolladen den ane mi class mi online ko kiyawade gadiga iturum bes tie kudinna nenge ecchen oje kam wanina ma masalena ustad wakim viber message kuriyas nuwata waking ane group ga liwunu kam ga binamas ekujja ka fasse he kota kan hama sual kuram ganna mi nege eche bijja ulum filwa hadami te miharo halat hori gotum mi face to face baddal kuraven netima ehmi ma phone masalenna usada phone ko gami kam minamas by far phone nunnagi hinga adana ehmi ma usada munane viber message kolla mi boda dangali hama viber message kuriya igina fara viber belen ehmi ma bye bye mi ebbes kujjakan ebbes ecche nenge kama banina ecche bye bye message ko baba ustad mu filawlo record mus inshallah la dena ehmi ma fahum filawlo ta muraja koramun dairuga nege ecche ovijje kama banina mi recording adu hagin nota recording no mes nenge je kama banina ustad message ko gambias sama kujjaku hama filawlo ta das koram gendambi ehmi huriha ko dimu sama mi filawlo ta samalu kan digan kuriya gendana kama warabona ummid kora ehmi ma miha hisab baki wala ne assalamu alaikum Ustaz aba ane assignment tage marks libeni nimendi ustaz ay foreign marks demunto da ustaz assignment ta ma kolla humudulla ma salam dan inshallah ne okay එහෙම නිම්මල නේ. අස්සලාමු අලයිකුම්. مع السلامة. عليكم السلام.